عارفة شنو هي المشكلة ديالك فريزيتا؟ أنك باقة كتحلمي بالليل وانت عايشة في وسط النهار. هاد السلسلة ديال الذهب اللي في عنقك ثمنها أكثر من كاع داكشي اللي حلم به بنانو في حياته كاملة. عرفتي هذا الذهب والفلوس والأملاك ما غادي يفيدوك بوالو، وما عمرني ما غادي نبغيك. انت كتحسب لك باللي شريتيني، ولكن الحقيقة هي أنك شريتي غير الخيال ديالي. القلب راه بعيد عليك بزاف. ايوا اسمعي مزيان على اللهم القلب. غدا غيكون أكبر حفل في المدينة، وبغيتك تكوني تما ضاحكة وأنيقة وكتمثلي دور الزوجة السعيدة. إلا شفت دمعة وحدة غنخلي بنانو يخلص الثمن غالي. فهمتي ولا نزيد نشرح لك؟ فهمت باللي القوة ديالك هي الضعف ديالك، حيت كون كنتي واثق من راسك ما كنتيش غتهدد واحد ما عنده والو. ضحكي، راه العالم كله كيشوف فينا. اليوم انت اجمل فريزيتا في هاد القاعة، وانا اغنى مانغو في هاد المدينة. ما تخسريش لي هاد اللحظة. الناس كيشوفوا غير الفلوس، وانا كنشوف غير القفص اللي حبسني فيه. القفص ديال الذهب حسن من الحرية في الزنقة. شوفي تما، شفتيه؟ تا هو جاي يشوفك وانت ملكه، باش يعرف باللي المكان ديالو عمرو ما غيكون هنا.